ها ابني قول، شنو استفسارك؟ شيخنا، انا احب لي وحده، وهاي الوحدة اتزوجها، ومهر مالها طلبت علي اثنين مطايه وحمار واحد، وانت شو تقول؟ اوفي له هذا، بس منين اجيب حمار واحد واثنين مطايه؟ شيخنا، ما تحل اياها رحمه جدك. شنو؟ بالله عيد عيد، شنو المهر مالها؟ شنو شيخنا، ما تسمع؟ اثنين مطايه وحمار واحد. شنو شيخنا، هو اثنين مطايه وحمار واحد، حل لنا اياها. شنو انت تضحك علي؟ قم قم، لا ابوك لا ابو امك. اثنين مطايه وحمار واحد، زين هو المط مو حمار؟ والله بعد ما ادري، خلينا نسال هذا. وي، وانت ابني شو تريد؟ شيخنا، انا جيتك تحل هاي، عود ليش المشاهير كلها السبيه؟ كلها هاي المشاهير السبيه، ما ادري ليش، ما شو مسوي لهم؟ No، مشاهير يغلطون عليك. ليش كانت ابني، شو مسوي؟ غلط عليهم؟